Aslema, معكم Sonia Benkahla, je suis la directrice centrale de l'employabilité du groupe Honoris Tunisie. La direction employabilité في الجروب Honoris الدور نتاعها انها تحضر الطلبه باش يكونوا مستعدين لدخول سوق الشغل. كيفاش يصير التحضير هذايا؟ فما بليزيور فولي نخدموا عليهم. فما الفولي الاول اللي هو لو كوتشينغ اي لو كونساي. اي دبلومي اي étudiant دبلومي اللي تخرج جديد ولا حتى لي دبلومي اللي قدام اون اكسي ا نو سيرفيس. عندنا كارير سنتر كي اوفر بليزيور سيرفيس، منهم اول حاجه لو كونساي اي لي فورماسيون. كيفاش نحضر السي في نتاعي، كيفاش نحضر روحي بور اتر بري بور ان entretien de recrutement، كيفاش نعمل ريشيرش، quelles sont les techniques de recherche d'emploi، les outils de recherche d'emploi، كيفاش je réussis ma présence sur les réseaux sociaux via le profil LinkedIn ou autre. On a une équipe de formateurs internes à plein temps dédiée à cette activité de conseil. On a aussi des relations avec les organismes non gouvernementaux, les structures d'appui, de placement à l'international, les coopérations. Donc tout ça, toute information qui peut servir à nos diplômés et étudiants, احنا من دورنا ان ناخذ الانفورماسيون نفركسوا عليها ونعطيوها لهم. عندنا اكس ثالث اللي نخدموا عليه اللي هو qui concerne directement les étudiants et les diplômés. نعملوا des enquêtes باش نشوفوا مع اولادنا وينهم يخدموا ولا لا، يخدموا في السيكتور نتاعهم ولا لا، ils sont satisfaits، le niveau de salaire. خاطر كي تبدا étudiant تنجم يكون عندك نظره، كي دخلت سوق الشغل الباك جراوند نتاعك تنجم يكون عندك نظره اخرى عليه، وهل لي انفورماسيون اللي يعطوهم لنا يصلحوا لنا علينا احنا باش ناخذوا دي ديسيزيون que ce soit sur le parcours académique ou là c'est les workshops اللي باش نعملوهم. عملنا لكم une plateforme باش يكونوا les services du career center accessibles 24 heures sur 24 وفي اي بلاصه تكونوا فيها، وحتى les étudiants ولا les diplômés اللي من بعد تخرجوا ومشاو لبرا. البلاتفورم هذه بيان سور لي ستوديون وحتى لي دبلومي اللي قدام اللي تخرجوا عندهم 4 سنين و5 سنين، كلكم تنجموا تقيدوا في البلاتفورم نتاعنا. شنو فيها لا بلاتفورم هذه؟ فما ان اسباس ريكروتمون تنجموا تلقاو فيها لي زانونس دو ريكروتمون. كيما عندنا برشا من لي ديبلومي نتاعنا هما بيدهم ولاو دي ريكروتور، هما بيدهم حلوا المشاريع نتاعهم، دونك تنجموا فو بوستي دي زانونس في البلاتفورم هذه. تنجموا تعطيو اقتراحاتكم، تنجموا تسالوا اسئله، تنجموا فو بارطاجي دي انفورماسيون. عندنا شكون مثلا اقترحت نعملوا جينيراتور دو سي في، ايفيكتيفمون عندنا ليكيب اي تي قاعده تخدم عليه جينيراتور دو سي في باش يسهل عليكم المهمه، تبدا ستركتور منظمه. عندنا زاده بيبليوتيك دو ريسورس، فما برشا اسئله، فما شكون يقول لك انا مازلت صغير ما عنديش اكسبيريونس، سي في نتاعي ضعيف، هي ورقه واحده سا مارش با، كومون سا سباس مع لي ريكروتور. فما شكون يقول لك انا عديت انتروتيان نعاود نكلمهم، وقتاش نكلمهم، باش نظهر كايني جو ارسل. دونك بور ريبوندر ا توت سي كيستيون تنجموا فوز الي على روبريك ريسورس. عندنا زاده لا بوسيبيليتي دو كريي دي جروب، تنجموا تكونوا مغرومين، فما جروب مغروم بالفوتو ولا بال لو دومين دو لا برود ولا باللي فورماسيون سوفت سكيلز ولا تكنيك دو كومونيكاسيون. انتوما ليبر ان توت اوتونومي، تنجموا vous créez un groupe وتستدعوا اصحابكم يدخلوا معاكم، vous échangez sur ce groupe. فما لا غاليري فوتو لي سوفونير نتاعكم واحلى ايامات الجامعه، لي كلوب ستودنت لايف، يورا اون غاليري فوتو. تلقاو زاده روبريك مونتورا. فما باغ اكزومبل ناخذ اكزومبل دان جون ديبلومي اللي لانسا ستارت اب نتاعو، ينجم يجي يقول لك انا نحب نعاون اولاد جامعتي اللي قرينا في نفس ليكول ولا الفاكولتي، نحب نعاونهم كيفاش يعملوا بزنس بلان، نحب نعاونهم كيفاش يفهموا لو سيكتور. نجم يكون باغ اكزومبل انا مغروم تو سكي كومونيكاسيون، بريز دو بارول ان بوبليك، اي جو بروبوز مي سيرفيس نجي نقول لهم يجيو نعاونكم، نحب نكوتشي، نحب ننصح. دونك تنجم كي تقيد في البلاتفورم تقول انا جو بروبوز مي سيرفيس دو مونتور. وتنجم زاده انت شيرشور دو كونساي كي تقيد في البلاتفورم تعمل تا ريشيرش، نحب ان كونسيي ولا نحب مونتور ولا نحب ان كونساي جوريديك. عندنا لا شانس دافوار بليزيور سبيسياليتي وتنجم تلقى دي مونتور في ديفيرون دومين داكتيفيتي. وزيد انك تنتمي للكوميونيتي يعاونك برشا في حياتك المهنيه، في حياتك ما بعد التخرج. دونك فما روبريك ريبرتوار
تنجموا تلقاو اصحابكم اللي فقدتوهم عندكم اعوام ينجم يعاونكم باغ اكزومبل جو بوستول في شركه ولا في بنك نجي نعمل ريشيرش شكون يخدم في الشركه الفلانيه خاطر لونتروتيان دو ريكروتمون سو بريبار نجم نسالو على الكولتور دو لونتربريز نجم ناخذ دي انفورماسيون اللي هما باش يعاونوني باش نكون اليز في لونتروتيان نجم نكون حاجتي باغ اكزومبل في كينيزيثيرابيوت في سوسه. Je peux faire une recherche par localité, par spécialité, etc. Si on prévoit des événements, beaucoup d'événements intéressants, moi je نقول عليهم تحبوا تعرفوهم تمشيو للبلاتفورم ils seront annoncés au fur et à mesure. كاين باش نعملوا job fair باش نلقاوها على البلاتفورم. كاين باش نعملوا des workshops de formation باش تلقاهم كيف على البلاتفورم. Les webinaires, أي حاجة qui concerne l'employabilité, on va l'annoncer sur la plateforme. سهل ياسر تكتبوا اليو ار ال كي سافيش ودخلوا لي دوني اللي يطلبوها منكم كيما الاسم، لقب، لادريس ايميل ونتلاقاو في الكارير سنتر.